وانتوا طيبين. عيد سعيد عليكم. عليكم. احنا دلوقتي هنذبح احسن خروف في العالم. هنذبح ايه؟ يلا روح هات الخروف عشان نذبحه. هو ده اللي هنذبحه؟ تعالى تعالى جنبي هنا. هنذبح الخروف ده؟ يلا خد السكينة اهي. يلا اذبح بسم الله. بسم الله. ايوه اذبح كده. كده ايوه. يلا كده يلا. كده بص اذبح كده. ويدوس ايه الدم بتاعه ينزل. اهو اهو دمه. ده الدم اهو. اهو اتذبح. ذبحنا الخروف. عايز تذبح الخروف؟ هو تكمل ذبح. يلا اذبح. ذبحته؟ طب اذبح يلا. يلا يلا ان شاء الله عشان نشفيه. يلا عشان نشفيه. شايفين؟ ماشي. يلا تعالى جنبي هنا. قول لهم احنا ذبحنا الخروف. كل سنة وانتم طيبين. عيد. أضحى. سعيد. عليكم. باي باي. باي باي. اديله.